طيب الدراجز ان ازما يا اما انها تكون برونكودايليترز او انها تكون انتي انفلاماتوري، لان الانفلاماتوري ميدياتورز مره تاثر بالازمه. فيا اما نمنع الانفلاميشن او اننا نسوي دايليشن، برونكودايليشن. فكبدايه البرونكودايليترز طيب يا اما انها تكون انتي كولينرجيك او ميثايلزانثين ديريفاتيفز او سيمباثوميميتكس. سيمباثوميميتكس يعني يا انها تكون بيتا 2 اجونست سيلكتيف او نون سيلكتيف بيتا اجونست او نون سيلكتيف ادرينرجيك زي الابنفرين اللي هو يأثر على الفا وبيتا وكلهم. هذا بس ينعطى اذا كان في واحد عنده ازمه اتاك وعلى طول ابغى شيء سريع يسوي له دايليشن. طيب في عندنا short acting و long acting. الحين نبدأ ناخذ بالسلكتيف بيتا agonist. هي drugs of choice إذا كان للشخص اللي عنده occasional intermittent symptoms. direct acting beta agonists, potent bronchodilators لأنها بسرعة تشتغل وتقعد 4 ل 6 ساعات. no anti-inflammatory effect زي ما قلت. ما تأثر على الانفلاميشن. ما تستخدم لحالها usually ما تستخدم لحالها للناس اللي عندهم persistent asthma. طيب أنا شرحت وطلع طول الوقت ما يسجل، تخيلوا. الزبدة ما علينا. نبدأ نتكلم عن السالبيتامول. the direct beta agonist providing maximum blah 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 وما عندها effects للألفا ولا بيتا 1 فقط بيتا 2. characterized كلام بسيط. إيش الادفيرس إفكت؟ tachycardia أنا هي البيتا أجونست. طبعا اللي أنا قريتها في بعضهم يقولون أنها تأثر دايركت على القلب، في بعضهم يقولون تأثر على البلود فيسلز مما يأثر على القلب. عموما tachycardia. hyperglycemia لأن بيتا 2 فيه receptors بالليفر مما يزيد ال glucose production. عموما البيتا 2 agonist ايش تسوي؟ السكر الجلوكوز والبيتا 2 ايش يسوون؟ they stimulate sodium potassium ATPase. الصوديوم بوتاسيوم ATPase بيدخل البوتاسيوم جوا السيلز مما يسبب هايبوكاليميا. طيب ال ATPase زي ما نعرف انه في minerals تساعد الانزيمز ولازم وجودها اللي هي زي الMG زي المغنيسيوم مغنيسيوم. فعشان كذا بيصير عندنا هايبومغنيسيميا وهايبوكاليميا. لما يقل المغنيسيوم بيصير عندنا انسومنيا. طيب ايش الميكانيزم اوف اكشن؟ السايكليك AMP دائما مرتبط مع البرونكودايليشن. طيب الحين لما يجي بيتا اجونست طيب بيفعل ان ال ATP يتحول الى سايكليك AMP. السايكليك AMP هو بيسوي لنا برونكودايليشن. تمام. طيب half life 3 to 5 hours metabolized by hepatic macrosomal enzymes. route of administration يا اما oral inhaler او nebulizer. هذا النيبولايزر هذا الانهيلر. طيب اللونج acting agonist لازم معها inhaler corticosteroid. اللونج acting زي الفورميترول والسالميترول. طب هم ليش لونج acting؟ لأن فيه lipophilic side chain مما يزيد ترابط يزيد الافينيتي. slower onset عكس short acting rapid onset. They can lead to QT interval, significant prolongation of QT. طيب نجي للثاني جروب من البرونكودايليترز اللي هو ميثايلزانثين زي القهوة، هو أصلا موجود في القهوة. طيب هنا السايكليك AMP إذا if I want to degrade it أو metabolize it أو عموما بحوله إلى 5 AMP by phosphodiesterase. إذا أنا أبغى أطول السايكليك AMP أو أبغى أبقيه لفترة أطول بأمنع هذا الإنزيم عبر ميثايلزانثينز. طيب الفارماكوكاينات هذا هو ترى اختصارا يعني. هنا وش يقول لك؟ إذا أنا أبغى أستخدم الميثايلزانثين كأنتي إنفلاماتوري أو immunomodulatory effect بستخدم low concentration
إذا أنا أبغى bronchodilation بأزيد concentration. A loading dose is necessary عشان bronchodilation. half life 7 to 10 hours. هو لازم له it has narrow therapeutic range. طيب عشان كذا لازم مراقبة بسرعة وكثير عشان أتأكد إنه ما يطول، يعني قصدي يزيد عن ويوصل toxicity. unaffected by food, bound to blah blah. طيب هو metabolized by P450 بالليفر. فأي دواء نفسه P450 it will decrease the metabolism. إيش قصدي؟ الأليبرينول والسيمتيدين والإريثرومايسين كلهم they are metabolized by P450. فلما ينوخذون مع بعض they will decrease metabolism حق الميثايلزانثين مما يزيد الميثايلزانثين بالدم، فمرة خطير. ف shouldn't be taken simultaneously. طيب الادفيرس افكت زي القهوة، انت القهوة اذا اخذتيها ايش يصير فيك؟ رعشة، نوزيا، vomiting، تحسين بحرقان، headache، tachycardia، respiratory rate يزيد، seizure كأنها كذا رعشة، agitation، تحسك متنرفزة معصبة. طيب نجي للأنتي إكولينرجيك. زي ما نعرف الباراسمباثيك وش يسوي bronchoconstriction. فأنا أبغى ألغي هذا الشيء by using anticholinergic agent. طيب الإبريتروبيوم bromide derivative of atropine, competitive inhibitor of muscarinic cholinergic receptor. It will block مو بس smooth muscle, it will also block the mucus secretion. فأحد ال side effects mucociliary clearance rate is reduced. It is used with salbutamol to cause a synergistic effect, to produce a synergistic effect. طبعا هذا خلصنا منهم. نجي للأنتي إنفلاماتوري. أول شيء كورتيكوستيرويد. أنتوا تعرفون الكورتيكوستيرويد من ماسكيولوسكيلتال. كنا نعطيهم للأرثرايتس. ليش؟ لأن إحنا كنا we want to stop producing leukotrienes أو inflammatory mediators. فالmechanism of action, it will inhibit the production of cytokines. It will inhibit the transcription بالDNA. هذا اسمه مو موجود ترى بس عشان تفهمون. inhibit the release of arachidonic acid. الاركيدونيك acid هذا هو. تمام. أنا ما أدري وين قريت ذا الشيء، في واحدة من السلايدات بس مو بهذه السلايدات، مو هذا الليكتشر. arachidonic الأسبرين it will inhibit cyclooxygenase. طيب فهذا كله بيوقف. طيب إذا الأركيدونيك أسيد زاد عندنا بالخلية أو بالدم أو ما أدري وين، أتوقع بالخلية، ما لها إلا أنها تتحول إلى ليوكوتراين. عشان كذا الأسبرين شوي سيء. They will decrease antibody formation و decrease the mast cell content release. طيب clinical use. They are used with patients not improving with bronchodilators اللي هم اللي قلناهم البيتا 2 والميثايلزانثين والكولينرجيك anticholinergic. Route of administration oral, parenteral or inhalation. After several months of regular use, it reduces the hyperresponsiveness blah blah blah. طيب they will reduce the hypersensitivity. ليه؟ لأنهم قللوا inflammatory mediators أو leukotrienes. long acting. طيب لازم يستخدم معاها inhaled corticosteroid. ليش؟ because if they are used alone long acting beta agonists شافوا بالclinical trials أنه side effects يزيد. they don't affect smooth muscle directly. هم ما يروحون للمصل بيقولوا لها سوي dilation، لا، هم بس يقللون الانفلاميشن. طيب هذا ما فهمته. severe asthma eliminate. لكن in severe persistent asthma مهم أن نعطي corticosteroid. ليش؟ لأن إحنا we want to control the case. How do we control? We don't want to relieve the patient. We want to control them by أننا we inhibit inflammatory mediators من أساسها نمنعها.
طيب هذا مثال على الكورتيكوستيرويد بيكلوميثازون. هذا potent corticosteroid may produce adrenal suppression. لازم يستخدم بهاي doses عشان يصير effective، عشان كذا يسبب adrenal suppression. ليش adrenal suppression؟ لأن الادرينال gland will stop producing corticosteroid إذا أنا أخذته من برا. عشان كذا برضو لازم if I want to stop it I should الأورال. if I want to stop the oral steroid لازم I have to stop it يعني gradually عشان ما يصير في عندنا شوك، لأن الجسم ما يفرز corticosteroid، ما ينفع أمنع. طيب برضو الأورال ستيرويد ما ينفع استخدم أورال ستيرويد مع بيكلوميثازون. ليه؟ بيصير مرة قوي، مرة قوي. أقدر استخدم corticosteroid مع bronchodilator. هنا يقولك proceed 30 minutes before salbutamol. metered dose inhaler have propellants that eject the. المهم قصدهم قاعدين يصفون هذا وش يسوي. هذا لما أضغطه يعني بيدفع active medication من العلبة. improper use إيش بيسبب؟ قد يكون الجلوكوكورتيكويد يعني يمكن ناخذ جلوكوكورتيكويد بزيادة، أو قصدي بيصير يعني improper use may cause deposition بالماوث بالفارنكس، أو إنه يكون swallowed، يعني قد يصير كأنه systemic. عشان كذا spacer يمنع إنه يصير فيه systemic effects. طيب route of administration. patient should be instructed to inhale quickly بسرعة عشان كله يروح لللونجز. إذا ما كان في if it's not inhaled يعني appropriately بيسبب systemic absorption. قد برضو يعلق بالماوث والأورال واللارنجيال والمدري شو، يسبب candidiasis اللي هو هذا. لازم بعدها يصيرون يتمضمضون بعد ما ياخذون after they inhale. patients with severe exacerbation ياخذون oral corticosteroid. طيب once the patient has improved the dose of drug is gradually reduced. in most cases يقولون in most cases يكون إذا كان short course ما يحتاج إن gradually reduce it إذا كان short وإذا كان مع البريدنيزون. ما أدري ليش infiltration of lungs with eosinophils، مع أنها تمنع أصلا إن eosinophils إنها it's produced، بس ما أدري ليش يصير فيه infiltration. oropharyngeal candidiasis و adrenal suppression واضحة. inhaled glucocorticoids إذا كان استخدام spacer هذا هو تو قلته، يكون systemic adverse effects تكون أقل. طيب الحين عندنا أدوية الناس اللي يا أما أنها poorly controlled by conventional therapy أو الناس اللي عندها adverse effects من الكورتيكوستيرويد. في عندنا أدوية خاصة بالأزمة زي يا أما الليكوتراين antagonist أو الماست سيل stabilizer. نبدأ بالليكوتراين antagonist. طيب شوفوا هنا يا أما هذا الأركيدونيك أسيد بيتحول إلى ليكوتراين، يا أننا نمنع الإنزيم اللي يحوله اللي هو لايبوكسيجينيز، أو أننا نمنع الليكوتراين أصلا من إذا طلع. فنجي هنا leukotriene B4 and cystinyl leukotrienes are products of the 5 lipoxygenase pathway. leukotriene B4 a potent chemoattractant، بينما cystinyl leukotrienes اللي هم leukotriene C4 leukotriene D4 leukotriene E4 هذولي يسوون constriction bronchoconstriction. طيب فالفايف لايبوكسيجينيز هنا تقول انها موجود فقط بالماست سيل والبيزوفيليك. اللايبوكسيجينيز نفسها الانزيم هذا موجود في كل الخلايا، لكن 5 لايبوكسيجينيز هذا فقط موجود بهالخلايا. اما بالسكن في عندنا 12 لايبوكسيجينيز او شيء زي كذا. طيب نجي للانواع زي ما قلت لكم، يا اما ان I'm gonna inhibit the enzyme أو I'm gonna inhibit the leukotriene. Selective and specific inhibitor for the lipoxygenase أو selective reversible
inhibitor for the cysteine leukotriene receptor. فأنا بأمنع اللوكوترين من إنها أصلاً تسوي شغلها. uses asthma prophylaxis أو أستخدمه إذا كنت أبغى أقلل جرعات البيتا 2 adrenergic agonist أو إذا أبغى أقلل الكورتيكوستيرويد، يصير أضيف عليه هذه الأشياء. orally active. طيب xylitol excreted in the urine, whereas Methylxanthines and their metabolites undergo binary excretion. طيب إيش الادverse effect حقتهم؟ headache and dyspepsia, dyspepsia, elevations in serum hepatic enzymes, periodic monitoring and discontinuation when enzyme exceed 5 times to the normal limit. نيجي للmast cell stabilizer, sodium chromoglycate. They prevent the release of the mediators من الماست cell. لما الماست cell يصير لها sensitization، شو يصير؟ الكرومولين inhibit الكالسيوم channel، فبالتالي ما راح تطلع الميدياتورز من الماست cell. It's a single inhaled effectively inhibit antigen exercise induced asthma. Chronic use reduces the level of bronchial reactivity. Used topically by inhalation. And طيب adverse effect nausea, headache, bronchospasm. نفسها كلها. طيب نجي للأنتي IgE receptor therapy omalizumab. طيب إيش يسوي؟ This leads to decreased binding of IgE to high affinity IgE receptor on the surface of the mast cell. فبالتالي الماست cell ما راح يصير لها activation أصلا. طيب نيجي الحين خلصنا الجروبين هذولي كلهم خلصناهم، بس في عندنا شيء اسمه المغنيسيوم. له فايدة. وش فايدته؟ بيمنع الكالسيوم channels، وبرضه بيمنع ان الكالسيوم inhibition of calcium's interaction with myosin result in muscle relaxation, stabilizes T cell, inhibits mast cell degranulation, depresses muscle fiber excitability by inhibiting acetylcholine release, وstimulate nitric oxide and prostacyclin. طبعا prostacyclin لما بحثت قالوا إنه in vitro it inhibits leukotrienes، بس لما جربوها in vivo ما لقوا فايدة، فما أدري إيش حاطينها. بس والله